بدينا في هذه لابارتي هذه جزء هنا وجزء هنا. حسبنا دائما امتحان الوطني 2018 السؤال هنا في الجزء الثاني 3 حسبنا لا فونكسيون ديال اف بريم ديجا انا كالكولا فونكسيون اف بريم دابا استنتجنا الاشاره ديالها بينا انها كرواسون ديال ديكرواسون. تسمع معايا مزيان كاين هاد لو جون ديال لي زيكزارسيس بحال هاد الشكل هذا كتكون عندك بحال هاد الشكل كتكون عندك اف بريم كتلقاها اون فونكسيون دو جي دو اكس يعني اولا كتلقى لا فونكسيون اف بريم اون فونكسيون دو لا فونكسيون اللي عندك ديجا في البارتي الاولى. باش تستنتج الاشاره كتكون راه عارف انت الاشاره علاش كتبقى الطريقه في لا بروسيدور ديال لا ريبونس هو اللي كاين المشكل كيفاش نجاوب هذا هو اللي كاين فيه الاشكال كيفاش نجاوب على السؤال كيفاش نجاوب عليه. شوف معايا مزيان كيفاش بحال هاد لوكا مثلا هذا تعطيني عندك اسيدي اف بريم دو اكس لقيتيها اي ايكال جي دو اكس اكسبونونسيال دو اكس كيفاش غادي نجاوب لك اون ديدوير لو سين او بيان اون ديدوير لا مونوتوني دو لا فونكسيون اف يعني بين لي انا اف واش تزايديه ولا تناقصيه. انت كتعرف انا باش تبين انا اف تزايديه ولا تناقصيه سا ديبون دو لا فونكسيون اف بريم. إذا كانت اف بريم بوزيتيف دونك اف كرواسون كانت اف بريم نيجاتيف دونك اف ديكرواسون. هادشي اللي كتعرف انت مزيان. ولكن في هاد لوكا لاحظ معايا مزيان في هاد لوكا عندنا اف بريم دو اكس ايكال جي دو اكس اكسبونونسيال دو اكس كيفاش غادي ندير نجاوب. شوف معايا مزيان c'est-à-dire f prime est en fonction de g. f prime elle s'écrit en fonction de g en fonction de g elle est toujours بدالة g et on sait que exponentielle de x est positif sur r. Exponentielle est toujours positif sur r. Donc, elle met le signe de f, donc le signe de f' et le signe de g. يعني إشارة f' هي إشارة g. وأنت كتعرف عندك واحد السؤال ديجا في الأول في البارتي الأولى بينتي شنو بينتي. Et d'après la question dans la partie 1, question 2, اش بينا؟ On a g de x c'est le négatif sur l'intervalle moins l'infini 0. Donc, f' de x إذا كانت هذه g négative. automatiquement f prime ça y est négatif داكشي اللي كتبت sur l'intervalle moins l'infini 0 وإلا كانت عندي f prime négative donc la fonction f qui est elle est décroissante مزيان la même chose et de même on a g de x sur l'intervalle هاد الدالة sur l'intervalle 0 plus l'infini elle est positive إلا كانت عندك g positive donc f prime حتى هي positive sur même intervalle 0 plus l'infini وإلا كانت عندي f prime positive donc f elle est croissante sur l'intervalle 0 plus l'infini. إذا هذا بروسيدور المشكل ماشي طريقة الإجابة المشكل ماشي في واش عارف الجواب ولا لا راك عارف الجواب مي طريقة الإجابة هي اللي مهمة بزاف. ملي يكون عندي بحال هذا السؤال هذا يعني الإشارة ديال هذه مرتبطة بالإشارة اللي اكسبريسيون عندنا هكا خاصني نجاوب الله يرحم الوالدين ماشي نقول لي الوغ اون اف لي كروسون الوغ اف دي كروسون لا اسمح لي راه حاول تبين لي يتعامل مع الأستاذ وكأنه مصحح كأنه أستاذ ديال التربية الإسلامية راه ما يعقلش عليك راه أي خطوة ماشي هي هذيك مشيتي واش تعقل ولا كاين شي سؤال بعدا في هذا الشيء اسمع معايا مزيان دابا السؤال اللي جاي من بعد شنو فيه قال لك اسيدي دريسي طابل فارياسيون انا غادي نمشيو لواحد كيستيون 4 ا دابا كنشوف لي كيستيون اللي مهمين طابل فارياسيون سهله صافي شي فونكسيون ديكروسونت راه عادي راه كلشي كنرسم جدول التغيرات نجيو دابا قال لك اسيدي فيريفي كو f prime où f seconde de x égale x au carré moins 5x plus 4 exponentielle moins x. تبع معايا مزيان فين هاد الشيء حنا نورمالمون هاد الشيء هاد المسائل هادي واضحه هادي اف بريم ديجا عندك لا فونكسيون اف بريم يعني عاود تشقها مره اخرى غادي طيح هاد الشيء اللي عندك هنا ليدي سي كلير ما غاديش نبقاو نعاودو في الاشتقاق. دابا اهم حاجه عندي شنو هي الحاجه الاهم عندي قال لك اسيدي اون ديدوير كو لا كورب سي ادمي دو بوين دانفليكسيون دابسيس ريسبكتيف 1 و 4 قال لك باين ان هذا المنحنى يقبل نقطتي انعطاف دو بوين دانفليكسيون. شنو هي نقطه الانعطاف؟ هاد التعريف ديال نقطه الانعطاف شوف معايا مزيان نقطه الانعطاف هي نقطه تنعدم فيها f سكوند وتغير إشارتها. شوف معايا مزيان شوف معايا اللي لقيت شوف نقطة الانعطاف بوان دانفليكسيون هي واحد لو بوان اللي كتانيلا فيها f سكوند كتنعدم بمعنى هذيك النقطة هذه سوسيس باغمي لي سوليسيون ديال f سكوند ايكال زيرو حلول وتغير إشارتها. كيفاش كتغير الإشارة؟ شوف معايا مزيان الله يرحم الوالدين ناخذ واحد ليكزومبل واضح شوف معايا مزيان هاد لوكا ملي كنتكلم على بوان دانفليكسيون لوبجيكتيف اولا كنتكلم على فونكسيون اي بريم ستادير لا كونكافيتي التقاعد بيان لا كونفكسيتي
تقاعد ولا تحدب؟ تقاعد سي دو اف. ملي كيطلب مني بوان دافيكسيون نقطه انعطاف اوتوماتيكمون خاصني نحسب اف بري بلا ما نفكر. اذا هنا كتكون عندي اكس مثلا ناخذ هنا موان لانفيني بلس لانفيني، هنا ناخذ مثلا نديرو هنا اف سكوند، هنا تقاعد سي دو اف. هذا شوف معايا مزيان الله يرحم الوالدين، تقاعد سي دو اف. دونك مثلا عندي واحد لو بوان هنايا، اولا ناخذ جوج ديال لي بوان، ناخذ جوج ديال لي بوان مثلا، ولا باش كتوضح القضيه اكثر السوفي دو بروند 3 هنا x0 x1 x2. مثلا واحد ليكواسيون ادمي 3 سوليسيون بو امبورط ماشي مشكل. هنا عندي 0 0 0. مثلا هنا عندي سين بلس، هنا سين بلس، هنا موان، هنا موان. مزيان. ملي كيكون عندي اف سكوند بوزيتيف اشنو كنقول؟ كنقول تقاعد سي اف مالو كيكون التقاعد موجه نحو الاعلى، يعني كيكون بحال هذا الشكل بلس هكا موان هاك التقاعد ديالو موجه نحو الاسفل. او لا الا خدمتي انت هادو تلفوا لك نهار الامتحان اشنو غتكتب لي يا خويا؟ شوف معايا مزيان، الا كانت عندك سي بلس غتقول لي تقاعده موجه نحو الاعلى. اذا كان سي بلس تقاعده موجه نحو الاعلى، نفس الحاجه غتقول هنا. كان سي موان غتقول تقاعده موجه نحو الاسفل. صافي نخرج من باب واسع بلا ما تبقى تقول لي كونكاف كونفكس، انا كاين اللي كيتلف لي اش غتقول؟ كان سا كونكافيتي ديريجي فيغ لو هو، سا كونكافيتي ديريجي فيغ لو با. اذا كانت عندك سين موان هكا وصافي كترجعو بداك الصحاح. وشوف معايا مزيان المشكل عندنا في نقطه الانعطاف. نقطه الانعطاف اشنو هي نقطه الانعطاف؟ قلنا هي نقطة تنعدم فيها اف سكوند وتغير إشارتها. نقطة الانعطاف هي نقطة تنعدم فيها اف سكوند وتغير إشارتها. بمعنى كتكون عندي هي دابور ملي كانت اف سكوند يعني وحده من هاد الثلاثة، يعني وحده من هاد الثلاثة. علاش؟ لأن هادو 3 بوان اللي كتنعدم فيهم اف سكوند. لاحظ عندي 0 0 0 يعني اف سكوند كتنعدم في هاد لي بوان هادو اللي عندي هنا. مزيان. ولكن الشرط الثاني من غير أنها كتنعدم فيها اف سكوند عندها شرط اخر. شنو هو؟ انها كتغير الاشاره ديالها. بمعنى ان لا فونكسيون اف سكوند كتنعدم في هذيك لو بوان وما كتغير الاشاره، كتكون بلس من بعد كتولي موان. حنا غادي نشوف الا جينا دابا لهاد لا فونكسيون هذه اللي عندنا هنا، الا جينا في اكس 0 اكس 0 واش كتنعدم فيها اف سكوند؟ مزيان. علاش اف سكوند؟ اكس 0 هي حل من حلول اف سكوند، بمعنى اف سكوند كتنعدم في اكس 0. ها الشرط الاول كاين. الشرط الثاني واش كتغير الاشاره ديالها؟ لاحظ اف سكوند هنا كانت بوزيتيف، انعدمت في اكس 0 وشنو بقات بوزيتيف. واش غيرت الاشاره؟ ما غيراتش الاشاره. اذا اكس 0 ماشي نقطه انعطاف. نجيو لاكس 1 اكس 2 اكس 2 واش انعدمت فيها اف سكوند؟ انعدمت اف سكوند انعدمت في اكس 2 ها هي، وكانت اشاره سالبه وانعدمت. شنو بقات سالبه. ها انت سالبه. اذا الشرط الاول كاين، ولكن الشرط الثاني ديال تغيير الاشاره ما كاينش. اذا هذه ماشي نقطه انعطاف. الا جينا دابا اكس 1 واش اكس 1 واش اف سكوند انعدمت في اكس 1؟ وي بيان سور اف سكوند انعدمت في اكس 1. ها هي الدليل. واش غيرت الاشاره؟ لاحظ معايا كان سي بلس اف سكوند انعدمت ولات موان. اذا هناك تغير في الاشاره. اذا هذه النقطه اكس 1 اللي عندي هنايا تسمى نقطه انعطاف. نقطة انعطاف بوان دانفليكسيون. علاش؟ لأن هاد لو بوان هادي تحققت لي جوج ديال الشروط. عندي لا فيريفيكاسيون ديال لي دو كونديسيون اللي كاينين هنايا. اف سكوند اي سانول في اكس 1 اي ميم طون شونج لو سي. كانت عندك بلوس ولا سي موان. واش واضحة نقطة الانعطاف ولا نعاود نوضحها للدراري؟ حنا دابا فهمنا نقطة الانعطاف، عارفين اشنو مطلوب منا. عارفين دابا شنو مطلوب منا. غنمشيو نابليكيو هادشي اللي قلنا دابا على ليكزارسيس اللي كاين. قال لك السيدي في التمرين قال لك السيدي اون ديدور بيان فيريفي كو اف سكوند ديجا ها هي اللي عطاوها لينا. قال لك اون ديدور كو سي افي دو بوان دانفليكسيون، يعني تحقق ان هاد المنحنى يقبل نقطتين انعطاف. يلا تبع معايا مزيان. نقطتين انعطاف. ملي كنبغي نحدد نقطه الانعطاف اوتوماتيكمون هي حلول، يعني خصني نجي ندير اف سكوند دو اكس ايكال 0 يعني حلول. ملي كنقول نقطه الانعطاف هي حلول هاد المعادله. متفقين؟ هي حل من حلول هذه المعادله ولا يقدر يكونوا حتى جوج، ما كاينش اشكال. اكس سكوند ايكال 0 سي ايكيفالون دو دير اكس او كاري موان 5 اكس بلس 4 هادشي كامل مالو اكسبونونسيال موان اكس ايكال 0. فوالا متفقين؟ كمل. اشنو كتعرف؟ واش اكسبونونسيال ايكال 0 هذه كتخالف 0
انا عندي برودوي انت كنقولوا انا جداء يساوي زيرو اذا كان احد العوامل يساوي زيرو يعني سواء هذا كيساوي زيرو او هذا كيساوي زيرو. انا شنو عندي اكسبونونسيال اكسبونونسيال توجور ديفيرون دو زيرو دونك اشنو غادي يبقى عندي غتبقى عندي غير اكس او كاري موان 5 اكس بلس 4 ايكال ا زيرو غتبقى عندي غير هذه بوحدها. شنو هي هذه؟ سي ليكواسيون دو سكوند دوغري الا كان مع دي سيزيام. علاش كنانسيستي على لي سوليسيون ديال لي زيكواسيون ديال ليكواسيون حنا كنحتاجوهم فاش غنفكر في دالتا. علاش تقول لي درتي هادشي كامل؟ لان بوان دانفليكسيون نقطه انعطاف راه هي وحده من الحلول ديال هذه المعادله هذه. راه ما يمكنش نلقى نقطه انعطاف الا ما درتش لا ريزوليسيون ديال هذه ليكواسيون اللي كاينه هنا. يلا كمل. دالتا ايكال بي او كاري موان 4 اسي كلشي كيعرف هادشي هذا. ايكال بي او كاري شحال؟ عرفت بي او كاري شحال عندي؟ ناقص 5. اذا شنو عندي هي 25 نيش انا داير بي او كاري بي هي ناقص 5 ناقص 5 كل 6 هي 25 ناقص 4 ناقص 4 في 1 في 4 هي شحال؟ هي ناقص 16. شحال كتساوي؟ الا حسيتها تعطيك 9 لان ياك جو كونكور سكونات الوغ تعطيني 9 بوزيتيف تعطيني 9 بوزيتيف بمعنى بمعنى ديتا بوزيتيف دونك ليكواسيون ادمي دو سوليسيون الوغ اكس 1 ايكال نيشان موان بي سي 5 لان عندي موان لان بي موان 5 مع الموان اللي كاينه في لا ريلاسيون غتبقى عندي بلس 5 دونك 5 بلس racine de 9 sur 2 multiplié fois a يعني 2 fois 1 هي 2 5 شحال بلس 3 sur 2 شحال كتساوي هنايا 5 زائد 3 8 8 على 2 غتبقى عندي 4. عطيني دابا x 2 شحال x 2 ايكال قلنا 5 ناقص مرة racine de 9 sur 2 5 moins 3 sur 2 هنا غتبقى عندي 2 sur 2 ça fait 1 مزيان. هنا لقينا واش هادشي كافي على اللي نقول انه سون دو سي لا خاصني نشوف بعدا لو سين ديالك شوف معايا مزيان خاصني نشوف واش كاين شونجمون دو سين واش كاين شونجمون دو سين. الا مشيت للطابلو لاحظ معايا مزيان الطابلو ديال لا كونكافيتي ولا بيان ديال لا كونفكسيتي شنو كاين عندي؟ انا عندي اكس لا فونكسيون ديفينيسيون لانترفال 0 بلس لانفيني ياك وبيان موان سور اف موان لانفيني بلس لانفيني اهي هنا اف سكوند هي نورمالمون الاشاره ديال اف سكوند مرتبطه بالاشاره ديال هاد التعبير اللي عندي هنا. وهنا لا كونكافيتي بغينا نزيدو حتى لا كونكافيتي ما كاينش مشكل هنا تلقى راسي دو اف هي لا كونكافيتي. متفقين؟ شحال من سوليسيون لقينا؟ اون دو سوليسيون شنو هما 4 هما 1 و 4 ها 4 عندي هنا سون دو سوليسيون ديال لي اف سكوند ها هما. الوغ سي اون ايكواسيون دو سكوند دوغري يعني على الاكستيريور لو سين دو ا اي لانتيريور لانفيرس دو سين دو ا يعني هنا بلس علاش؟ انا عندي هنا سي بلس دونك بلس هنا الوسط موان. شنو كنلاحظ؟ هنا غادي يكون المنحنى على هذا الشكل هنا على هذا الشكل ابخي بحال هكا. دونك 1 و 4 سون دو سوليسيون ديال اف سكوند مزيان. ها لا كونديسيون الاولى فيريفي واش اف سكوند غيرت الاشاره. لاحظ معايا مزيان اف سكوند جات لواحد ولات كتنعدمات كانت بلس ولات موان اذا هذه سي بوان دانفليكسيون. ها نقطه الانعطاف ها الاولى هذه كانت اف سكوند انعدمات في 4 ها هو واش غيرت الاشاره هي كانت موان ولات بلس اذا هذا الشيء بوان دانفليكسيون. اشنو غادي نستنتج؟ غادي نستنتج على ان الوغ سي دو اف ادمي دو بوان دانفليكسيون شنو هما بوان دانفليكسيون اوفسون ديالهم هو واحد والنقطه الثانيه الاوفسون ديالها هي 4 اذا عندنا دو بوان دانفليكسيون. سي كلير ليدي. اذا باش نحدد انا بوان دانفليكسيون ضروري خصني ندير لا ريزوليسيون ديالاش ديال ليكواسيون اف سكوند ايكال زيرو سي امبورطون مهمه بزاف هاد القضيه الدراري. واش فاهمين على هاد المساله هادي؟ Si vous avez des questions, je suis là pour répondre. هادوما لي زيتاب اللي كندير يلا سير عقل معايا الدراري. شوف معايا مزيان دابا ندوز لي زانتيغرال تبقى عندي لا كونستريكسيون ديال سي دو اف بغيت نديرو بوحدو بغيت ندير لي لايف بوحدو لا كونستريكسيون. عقل معايا مزيان بغيت نتبرط مع شي حاجه اخرى لا كونستريكسيون ديال لا كور بغيت ندير لايف واحد تكون فيه غير سي دو اف بهاد ليكزامان هذا باش كلشي يكون حاضر باش نفهمو مزيان باش ما نتكونسونطرا معاه بوحدو. يلا تبع معايا مزيان غنمشيو لا بارتي ديال لي زانتيغرال. اول سؤال شنو عندي في لا بارتي ديال لي زانتيغرال شنو كاين؟ قال لك اسيدي مونطري كو عطيني واحد لا فونكسيون اش دو اكس قال لك فوالا اش دو اكس ايكال ليكسبرسيون سويفونت لاكاين اكس او كاري بلس 2 اكس بلس 2 هادشي كامل مالو فاكتور دو اكسبونونسيال موان اكس. قال لك مونطري كو سي اون بريميتيف ديال اش هذه بريميتيف ديال هاد لا فونكسيون هادي فونكسيون اش دو اكس صغيره شنو كتساوي موان اكس او كاري اكسبونونسيال موان اكس. فوالا دونك مونطري كو سي بريميتيف يعني بين ان الداله الفوقانيه سي فونكسيون بريميتيف يعني داله اصليه ديال هاد
ها لي زانتيغرال يلا سمع معايا مزيان، يلا سمع معايا مزيان شرحوا لي زانتيغرال اوليدات. قال لك اسيدي بين ان هذا اللي عندي فوق سي بريميتيف ديال هذه اللي كاينه لتحت. انت عارف في دماغك ان باش نقول ان هذه سي بريميتيف دابور خاصني نشوف واش هذه واش ادمي بريميتيف دابور. شوف معايا مزيان لا ريبونس كيفاش. اون لاحظ معايا مزيان اون h de x est une fonction ou bien h est une fonction continue. C'est une fonction continue. Continue sur R. C'est une fonction continue. علاش fonction continue. Continue sur R. Car et moins x au carré continue, polynôme, et exponentielle moins x continue. Donc le produit ديالو c'est une fonction continue. مزيان. ملي كتكون عندي une fonction continue automatiquement admet une primitive. لا نفكر بزاف. Alors هاد la fonction h صغيرة admet une primitive. admet une primitive. Très bien. Donc la fonction h صغيرة admet une primitive. يعني دابا حنا هادي دابا شنو قال لي؟ قال لي مونطري كو غروند اش سي بريميتيف ديال بيتيت اش بان هادي داله اصليه ديال هادي. خاصني اول حاجه نشوفوا واش هادي بصح عندها داله اصليه هي ولا الاول باش نكون سير سيرتان. اشنو باش نقول ان لا فونكسيون هادي بيتيت اش ادمي ان فونكسيون بريميتيف خاصها تكون كونتيني. داكشي اللي بينا هنا بما انها متصله. علاش؟ لان اكس او موان اكس او كاري سي فونكسيون بريميتيف بولينوم. هذه x au moins x au carré continue car polynôme exponentielle moins x عارفه il est continu sur R. donc le produit ديالهم اللي هو h sur fonction continue. ملي كنقول ان هذه continue automatiquement admet un primitive. لا نفكر صافي مزيان. دابا شكون هي البريميتيف؟ المرشح اللي عندنا هنايا هي هذه. المرشح باش تكون داله اصليه هي هذه اللي عطينا. اذا باش نبين هذه شنو خاصني انا؟ خاصني نورمالمون نشد هذه اش كبيره نشقها ونحصل على هذه اللي كاينه تحت باش نبين ان هذه فوقانيه داله اصليه ديال هذه اللي كاينه تحت. خاصني نشد هذه الفوقانيه نشقها وتعطيني التحتانيه. اذا كيفاش غندير الشقه؟ دونك غادي نقول اون سيبوز دابور باش انني ندير الاشتقاق الاولى. اون سيبوز كو اف ou bien que grand h est dérivable sur R est dérivable sur R. مزيان كنفترض ان هذه قابل للاشتقاق. علاش؟ باش نعطي راسي الحق انني نشقها. يعني راسي كنبدا باغي نمشي ندير لا بروسيدور ديالي وانني غادي نشق. شوف معايا مزيان. الوغ اش بريم دو اكس ايغال هو الديريفي ديال اكس او كاري بلس 2 اكس بلس 2 شي كامل ملتيبلي بار اكسبونونسيال موان اكس بريم. فوالا متفقين؟ يلا كمل. عندي الديريفي دو برودوي. شنو كنعرف؟ ان الديريفي شوف معايا عندك u fois v prime égale u prime fois v plus v plus u multiplié fois v prime. كنعرف هاد لا غولاسيون هادي. يعني الاشتقاق ديال الجداء هو الاشتقاق ديال الاولى مضروب في الثانيه زائد الثانيه مضروب في الاشتقاق ديال الثانيه زائد الاولى مضروب في الاشتقاق ديال الثانيه. مزيان داكشي راه ابليكينا. دونك نكتبها علاش هذاك الشكل باش الدراري يفهموا مزيان. شوف معايا مزيان. هو اكس او كاري بلس 2 اكس بلس 2 هادشي كامل بريم. ها هو بريم الاولاني مضروب في الاكسبونونسيال ديال موان اكس اللي هي في زائد شنو عندي؟ او الاولاني غنحتفظ بها كما هي اللي هي اكس او كاري بلس 2 اكس بلس 2 ملتيبليي فوا ديريفي ديال الثانيه. ديريفي ديال اكسبونونسيال موان اكس ديريفي ديال اكسبونونسيال ديال اكس هي موان اكسبونونسيال موان اكس. فوالا اشنو ابليكيت هنا شنو عندي؟ هنا شنو ابليكيت هنا في الديريفي ديال اكسبونونسيال موان اكس؟ شوف اكسبونونسيال موان اكس بريم راك اشنو كتعرف؟ انت كتعرف ان اكسبونونسيال دو اف بريم راه هي اف بريم اكسبونونسيال دو اف. كتعرف هاد لا غولاسيون هادي عندك ابليكي هنا هي موان اكس بريم اكسبونونسيال موان اكس. متفقين؟ متفقين دراري مزيان. الوغ اكسبونونسيال الديريفي ديال موان اكس شحال هو؟ موان زان اكسبونونسيال موان اكس. طيب بيان داكشي اللي درت نيشان. كمل. غادي نمسح هاد السبوره هنا. علاش كيخلعك الماط؟ لا قبل هادشي هذا، لا قبل هاد لي زيتاب هما اللي خاصهم يخلعوك. اما القواعد راه واضحه.
يلا ديريفي هذا خويا شنو بقى لي نديريفي هادشي الكيلوس ديريفي ديال اكس او كاري هي 2 اكس بلس 2 اكس ديريفي ديالها هي بلس 2 الاشتقاق ديال 2 هو زيرو هادشي كامل مضروب في اكسبونونسيال ديال موان اكس مزيان موان هاد الموان تجي منين جاتك هي هادي بحال هادي هزيتها حولتها هنا هي ديال الموان ضربات هاد البلس اللي كاينه الفوق فوالا بقات عندي اكسبونونسيال موان اكس مضروب في اكس او كاري بلس 2 اكس بلس 2 واش كاين شي عامل مشترك كاين فين هو ها العامل المشترك اكسبونونسيال موان اكس اكسبونونسيال موان اكس يلاه عمل بها غتبقى لي اكسبونونسيال موان اكس عامل هاد لو تيرم الاول حيدت له الاكسبونونسيال موان شنو بقات عندي بقات عندي 2 اكس بلس 2 ها هي 2 اكس بلس 2 فوالا متفقين موان اللي كاينه هنايا هاد لو تيرم حيدتي اكسبونونسيال موان اكس شنو بقى عندي بقات عندك هاد الاكسبرسيون هادي ها هي قوس اكس او كاري بلس 2 اكس بلس 2 فوالا كمل دائما غتبقى عندي اكسبونونسيال موان اكس اون فاكتور اكسبونونسيال موان اكس غتبقى عندي كعامل يلا حسب لينا هادشي غتبقى عندي 2 اكس هنا بلس 2 موان اكس او كاري هاد الموان غتدخل على هادي تولي موان اكس او كاري هاد الموان غتدخل على بلس 2 اكس تولي عندي موان 2 اكس ولا ميم شوز هاد الموان غتدخل على بلس 2 غتولي عندي موان 2 متفقين مزيان يلا حسب اكسبونونسيال موان اكس توجور اون فاكتور شنو غتبقى عندي هنايا حسب اختزل الا كاين شي اختزال ما كاينش شي سامبليفيكاسيون اشنو 2 اكس غتمشي مع موان 2 اكس 2 غتمشي مع موان 2 اشنو غتبقى عندي غتبقى عندي موان اكس الوسط هادشي هذه بوحدها موان اكس او كار دونك هادشي كامل اشنو كيساوي ايكالا موان اكس او كاري اكسبونونسيال موان اكس شنو هي هذه هي اش بيتيت اش دو اكس دونك لاحظ معايا مزيان انطلقنا اخويا من كغون تاش وصلنا لبيتيت تاش شقينا هذه حصلنا على هذه اشنو غنستنتجو الوغ فريمون كو غرون تاش اي اون فونكسيون بريميتيف دو بيتيت تاش ولكن لا بروسيدور واش على لا بروسيدور الله يرحم الوالدين على لا ريبونس كيفاش لا ميثود لا مانيير اسكو سي كلير غنمسح هاد السبوره هادي دا كونسيرنون لا فونكسيون بريميتيف الله كملوا السؤال اللي يجي من بعد قال لك اسيدي اون ديدوير كالكول انتيغرال شنو الانتيغرال قال لك اون ديدوير كو استنتج ان هذا التكامل إنه هو ونبداو من هنا التكامل من 0 حتى لواحد التكامل من 0 حتى لواحد مونطري كو الانتيغرال هذا هو من 0 1 ديال اكس او كاري اكسبونونسيال موان اكس دي دو اكس donc montrer que égal à e moins 2 sur de e. يلا تفهم معايا مزيان كومون كالكولو هاد الانتيغرال هذا كيفاش غادي نحسب هاد الانتيغرال. دونك كيسكون رومارك لاحظ معايا مزيان اكس او كاري اكسبونونسيال موان اكس اون ديدوير c'est-à-dire d'après ce qui précède باش نستنتج d'après ce qui précède ولاحظ معايا مزيان شوف معايا مزيان قلنا هاد لا فونكسيون هادي اللي عندك هنا الفونكسيون اللي السؤال اللي بينا قبل شنو بينا ان غران اش مالها غران اش دو اكس بينتيها بريميتيف ديال اش ديال شنو الفونكسيون ديال بيتيت اش دو اكس اللي كتساوي موان اكس او كاري اكسبونونسيال موان اكس هادشي اللي بينا ان غران اش شي فونكسيون بريميتيف ديال اش ديال بيتيت اش اللي كتساوي موان اكس او كاري اكسبونونسيال موان اكس فوالا. إذا لاحظوا ولكن دايره لا فونكسيون اللي هنايا شنو فيها اكس او كاري اكسبونونسيال موان اكس فيها اكس او كاري اكسبونونسيال موان اكس ولاحظ معايا مزيان اشنو غادي ندير لاحظ معايا مزيان غادي نشد هاد الانتيغرال هذا 0 1 اللي هو اكس او كاري اكسبونونسيال موان اكس دي دو اكس شنو غندير ليه اللي هو الانتيغرال من 0 ل 1 لاحظ معايا مزيان غادي نحط اكس او كاري اكسبونونسيال موان اكس هنا دي دو اكس وغادي ندير واحد لاستيوس غير واحد القوالب صغيورين شنو هما غادي نحاول انا شو هذه انا اكس او كاري موان اكسبونونسيال ما عندك شنو عندك واش عندك البريميتيف ديالها لا ما عندكش شكون اللي البريميتيف ديالها من اللي عندك عندي ديال موان اكس خاصها لي واحد الموان هنا غادي نحاول انني نبين لاحظ غندير واحد الموان هنايا الا ضربت في الموان الا ضربت في ناقص واحد خاصك تقسم عليه الا قسمتي عليه بحال شوف معايا مزيان بحال غنضرب في ناقص واحد ونقسم على ناقص واحد راه ما درت حتى شي حاجه هاد الموان الاولى خليها هنا غادي تبقى ابار لاحظ معايا مزيان
موان زان اللي كاينه في الاول غتبقى هنا حدا اكس سور موان زان. انا عندي موان زان سور موان زان. هاد الموان الاولى ها هي لصقت، هاد الموان زان الثاني فين غتخرج على برا. ها هي خليها هنا ابا ما دارت لي حتى شي حاجه. دونك هاد الانتيغرال شنو غادي يولي عندك؟ غادي يولي عندك بحال هاد الشكل ايكال موان هادي غتبقى ابار فيكس وهادي شنو هي من 0 ل 1. هادي شنو هي؟ هي بيتي تاش دو اكس دي دو اكس. واش واضحه ندير ولا ما واضحاش؟ الوغ شنو خاصني انا هنا؟ لاحظ معايا مزيان. شنو خاصني هنا؟ شنو خاصني في هاد الانتيغرال هذا؟ دونك موا باش نحسب هاد الانتيغرال خاصني لا فونكسيون بريميتيف ديالها راه عندي. الوغ لا موا الانتيغرال من 0 حتى ل 1 ديال اش؟ ديال اش دو اكس دي دو اكس اشنو كيساوي؟ هو الانتيغرال لان عندي البريميتيف موا، ولكن هذا لاحظ معايا مزيان كاينه واحد الموا على برا. ها هي موا كاينه موا على برا هاك بريميتيف ديال اش دو اكس هي راه ديجا عندي راه هي اكس او كاري. راه عندي هي اكس او كاري بلس 2x بلس 2 هادشي كامل ملتيبلي في ليكسبونونسيال ديال موان اس. اسكو سي كلير؟ لاحظ معايا مزيان شنو درت. شوف ليطاب اللي درت انا ما درتيش اشنو بقى لي انا. بقات كيسيون كالكول المساله ساهله سير عوض. المره الاولى غنحسب يعني بحال غادي نحسب لاحظ معايا غتبقى لي واحد الموا هنا هذه اللي كاينه هنايا هادشي كامل مالو كرون اش باش ما تخالطش لكم مع البريميتيف. شوف يعني اش ديال 1 موان كرون اش ديال زيرو. وإلا حسبتيه فريمون غادي تلقاه هو الانتيغرال اللي عندك تما هو موان او موان 2 سور 2 لا باردون. هاد الانتيغرال كامل غادي تلقاه هو او موان 2 سور 2. متفقين؟ مزيان. لاحظ معايا مزيان الله يرحم الوالدين. شنو درت انا هنا؟ انا قلت لك انك عندك انت عندنا هنا اكس او كاري مو اكسبونونسيال مو اكس دي دو اكس. عندك اكس او كاري اكسبونونسيال لاحظ عندك اكس او كاري اكسبونونسيال مو اكس دي دو اكس. ولكن انت واش عندك بريميتيف ديال هاد الوسطاني راه ما عندكش. اش تحاول دير؟ عندك بريميتيف انت ديال مو اكس او كاري اكسبونونسيال دو اكس. ضربت في ناقص وقسمت على ناقص، ضربت في ناقص وقسمت على ناقص سيتو. هادي شنو ولات عندي؟ هاي ولات عندي هي بيتي تاش وهاد الموا اللي كاين على برا بقات على برا. ولكن الا حسبت هاد الانتيغرال غنحسب هاد لا فورمول اللي عندي هنا. واش واضح؟ شكون السؤال اللي داير في هاد لا كيسيون هادي؟ عطينا ليغ ما كايناش لا سيرفاس ما كايناش. راه كاينه البوسيبيليتي انك تمشي دير لانتيغراسيون باغ بارتي. جو سوي داكور عندي الحق وراس عندي الحق ديالها. باش دير لانتيغراسيون تقدر دير لانتيغراسيون باغ بارتي ولكن علاش؟ عندي ديجا لا بريميتيف ديال موا اكس او كاري اكسبونسيال دو اكس. الوغ هما باغيين نستعمل لا بريميتيف الداله الاصليه يعني محسوبه ديجا محسوبه. خاصني نشوف غير هاد لا تكنيك هادي غير نضرب موا نقسم على موا باش انني نرجع لاش دو اكس. لوبجيكتيف ديالي انني ننطلق من هنا ونوصل لاش بيتي تاش دو اكس. علاش؟ باش نستعمل البريميتيف ديالها اللي هي كرون تاش دو اكس. سي كلير هما ما كاينلاش ندير لانتيغراسيون باغ بارتي. هما ديجا عاطيني لا فونكسيون بريميتيف دونك غادي نستعمل بريميتيف ما غنستعملش لانتيغراسيون باغ بارتي. هادو علاش الانتيغرال قال لك كالكولي الانتيغرال دو 0 à 1 عاطيني اكس اكسبونونسيال موان اكس دي دو اكس ايكال قال لك فيريفي كو ايكال او موان 2 سور او. لاحظ معايا مزيان الله يرحم الوالدين. لاحظ قال لي حسب باغ اون انتيغراسيون باغ بارتي. دونك شوف كيفاش غادي ندير لا ريبونس لا مانيير ديال لا ريبونس الله يرحم الوالدين. دابور عطيني لا فورمول ديال l'intégration par partie. Je voulais on sait que l'intégrale, شوف l'intégrale de u fois v prime d de x اشنو كتساوي؟ c'est l'intégrale de u multiplié fois v moins l'intégrale de u prime fois v d de x. La u prime. C'est ce qu'on appelle l'intégration par partie. هذه لا فورمول عطيني لا فورمول بهذا. الوغ انت لاحظتي معايا بمعنى شنو كتحسب هذه العلاقه هذه؟ بمعنى ان هذيك الداله اللي بغيت نحسب لها الانتيغرال ديالها وحده خاصني نشوفها على شكل او وحده خاصني نشوفها على شكل في بريم. وحده على شكل او وحده على شكل في بريم. متفقين؟ وحده على شكل او وحده على شكل في بريم. دونك شكون اللي غنختار او وشكون اللي غنختار في بريم؟ كاين عندي لا ميثود ديال ال بي او اس. ال بي او اس لوغ بولينوم اكسبونونسيال سينوس. هنا كنشوف الدليل كنمشي بالتتابع. واش عندي اللوغ؟ لا ما كاينش اللوغ. واش عندي لي فونكسيون فيهم السينوس؟ ما كاينش عندي السينوس. اذا بقات عندي بي او او. شكون اللي كيسبق؟ البولينوم كتجي من وراها ليكسبونونسيال. دونك شكون اللي غنختار او؟ هذيك الاولانيه بولينوم هي اكس ها هي. شكون اللي يجي من وراها ليكسبونونسيال هي اللي غنختارها في بريم ها هي اكسبونونسيال موان اكس. دونك انا شنو محتاج؟ الوغ غادي تخصني او بريم
وغادي تخصني في بريميتيف ديال الاكسبونونسيال موان اكس. راه شوف معايا مزيان شنو هي الداله اللي الا شديتي او وشقيتيها شنو غتعطيك؟ غتعطيك ها هي. وإلا شديتي اكسبونونسيال في اكس بغيتي بريميتيف ديالها شنو هي الداله الاصليه ديال اكسبونونسيال موان اكس؟ شنو هي الدراري؟ الداله الاصليه ديال اكسبونونسيال موان اكس هي موان اكسبونونسيال موان اكس. هي موان اكسبونونسيال موان اكس. متفقين؟ يعني الا شديت هاد وشقيتها غادي طيح في اكسبونونسيال موان اكس. تري بيان. دونك عندي لي فورمول كاملين اذا نابليكي لا ديفينيسيون. دونك الانتيغرال اللي باغي انا من 0 حتى ل او اكس اكسبونونسيال موان اكس دي دو اكس ايكال شنو كيساوي؟ u فوا في يعني x اكسبونونسيال يعني موان x اكسبونونسيال موان x ها هو من 0 حتى ل 1 موان كمل يا تعافيكم صبروا موان كملوا دراري موان فين وقفنا او بريم فوا في فين هي او بريم ها او بريم عندي هنايا مضروب ملتيبلي فوا في يعني تبقى عندي موان اكسبونونسيال موان اكس دي دو اكس ايكال هادي موان اكس اكسبونونسيال موان اكس من 0 حتى ل 1 موان حسب لينا هاد العجبه اللي كاين عندك هنا دراري شنو غادي يبقى عندك موان غتخرج على برا تبقى عندنا هادي بريميتيف ديال اكسبونونسيال موان اكس شنو هي؟ بين بريميتيف اكسبونونسيال موان اكس نخليها خلي التشكيل خلي موان هنا برا اكسبونونسيال شنو البريميتيف ديال موان اكسبونونسيال موان اكس بريميتيف ديالها هي شنو؟ هي اكسبونونسيال ديال موان اكس اكسبونونسيال موان اكس دونك اكسبونونسيال موان اكس من 0 حتى ل 1 دونك الا مشيتي عوضتي هنايا الوغ دوك شنو بقى غير تعوض لي زيماج غتلقاها في الاخير هي او موان 2 سور او سي جوست كيسيون ديال رومبلاسمون صافي مي المهم عندي شنو هو انك تعقل لي لانتيغراسيون باغ بارتي تعقل لي لا فورمول هادي سينو ما كنتش تعرف الفورمول عندك مشكل اخويا وعقل على ليطاب الثانيه شنو هي هو انني انا مضطر كنستعمل سكون ابيل لا بي او اس التقنيه ديال ال بي او اس سي تكنيك كنمشي على حساب الترتيب ما كايناش كنظن انا لا طونج كاين عند الناس ديال سونس مات اذا ال بي او اس لوغ هاد الاولى لوغ بي بولينوم او اكسبونونسيال سين فونكسيون سينوسويدال سوا الكوس سوا السين كنمشي بالترتيب كنشوف شكون اللي عندي مثلا دايره عندي فيها اللوغ وفيها البولينوم فيها حدوديه وفيها الان شكون اللي كيسبق الان اللي كتسبق الوغ او هي اللي غنختارها الان وفي بريم هي اللي غنختارها بولينوم هنا شكون عندنا هنا عندنا حدوديه هي اكس وعندنا الاكسبونونسيال هي اكسبونسيال موان اكس شكون اللي كيسبق الحدوديه اللي كتسبق هي الاولى اذا هي اللي اختاريتها او والاكسبونونسيال موان اكس اختاريتها في بريم هكا كنعتمد هاك مسائل اللي بسيطه جدا سي تو بارتي ديال لي زانتيغرال ساهلين